اي عربيه فول ما تجمعش 20000 جنيه كتير كتير. عايز اللي فوق ده المسؤول، اي حد مسؤول ينزل ويكلم اي حد في الشارع ويشوفه هو بيتكلم كده، بيحط دي ارقام يعني ايه 20000 جنيه بالنسبه ليه هو ممكن يكون 20000 جنيه دي مش حاجه، لكن بالنسبه لواحد زي مثلا شغال بيوميه 100 جنيه 80 جنيه بيصرف منهم على بيته فوق ده وبيدفع ايجار.